خلال تساؤلاتك انت على انه يتسلف او خوه ينجموا يعايدوا مع بعضهم والا لا، ولكن نرجع معك اكثر للسوم. ورينا حتى فيديو، ما نعرفش كان عرضك ولا، لفلاح يقول رانا السنة ربحنا و double حتى. مش فلاح، هذاك قشار. قشار هذاك اللي يقول. الفلاح ديما خاسر، كي يبيع ديما خاسر. الفلاح الحقيقي صلحته. مسكين، ربي يعلم بحاله. اريج، انا وليت البارح عندي مسلسل في الوطنية 2 اسمه بين الثنايا، نتبع فيه. ما جاش المسلسل هذا، جات سلسلة او حلقة تفرجت فيها وانا صغير، اوليت البارح في الوطنيه، اسمها الكبش يدور. كبش يدور. وليد يتيم، بوه مات، خلى هو وامه زواوليه، يمشي للرحبه بحذا الجزار، يعنق العلوش والف به العلوش، يخدم من امه يشري لهم زبيب، اكليك وكلوا زبيب العلوش ولا يحب الطفل. هرب من الرحبه، مشى في الزنق، وصل للدار، خلطت عليه المول كركرك العلوش، وليد بالغصه بكيل رقد بس بدري. اهل الحومه راهو الشيء هذاك، امشوا دينار دينار. وقتها العلوش هو عمار الجزار، قال له دينار دينار ولمدوا حق العلوش. علاش حكيت انا الحكاية هذه؟ هذه سنة حميده، والما عندوش بطبيعته هو ما ينجمش يشري، مش ما يضحيش، ما ينجمش يشري. ومنين باش يتسلف؟ هي تو كلها، لانه اغلبية التوانسة موظفين. الحال من بعض. الحال من بعض. معدل الشهري 960 دينار. اللي عنده باش يشري متفقين فيه، هذاك من تحصيل الحاصل. اللي هنا اللي ما عندوش وفي حومه وفي كذا. انا مناسبة لي نخرج انا للاعلام، نحب تكون عندي رسالة، لاني هذوكم انا ننتمي لهم، معناتها راهو احساس عائله، سواء كاليتامى ولا ما عندهمش باش يشريوا علوش، راهو احساس خايب برشا. بجاه ربي، معناتها اكل ولد الحومه كذا، راهو نجم حمل الجمعاريش، نجموا قداش كي نجيو النهج في حي التضامن، في الانطلاقه، في ريف، في مدينه، الدولة تقوم بدورها، وايضا الجيران يقوم بدورهم، والمؤسسات الاجتماعية تقوم بدورها. معناتها لهناك الفقراء اليتامى عاد ما نلموا لهم ونشروا لهم علوش. بالايام وتطير، راهو الاسعار باش تطيح. وزارة الفلاحة قالت عندي 1,100,000، فما 200,000 فضلي. البراكيس ما يخلوهمش الفلاح، يدفعوا لهم برشا صوار. وماذا بينا نحن نكونوا نحبوا بعضنا، راهو تخلي الناس بعد انتخابات الرئاسية والتشريعيه كالايامات اللي صارت محلاها، الناس كل خرجت تنظف في الكياس وتنظف في البلاد وكذا. علاش ما تكونش عندك الحس ببعضنا؟ راهو فما الرحمة، ما دام شيء السوارد بتاعك تمشي وفي الاخر اكفن ب 60 دينار. ولهذا باش تقابل وجه ربي، تقابل ان انت عملت حاجة باهيه، الناس بالناس والناس بالله. سنواصل النقاش في النصف ساعة الاخير من برنامج الدنيا زينة مع les chroniqueurs وضيوفي، ولكن بعد الفاصل.